90% من الناس فاكره ان المحشي بيتخن، لكن هو غلبان ومظلوم يا عيني. تعالوا اقول لكم ازاي تاكلوا محشي براحتكم من غير ما تتخنوا. اصل اشمعنى الايطاليين اللي قاعدين طول الليل والنهار ياكلوا باستا ومكرونه، يا نهار اسود باستا وبيتزا وكلهم رفيعين ومسلوعين قد كده، اشمعنى احنا؟ المحشي في اساسه ايه؟ خضار، يعني سلطه في الاول وفي الاخر. الفكره كلها الغلط في طريقه طبخه، احنا بنعمله ازاي. هو الخضار، احنا مش بناكل خضار كوسه وورق عنب وبتنجان وبناكلهم في حياتنا العاديه دون عن ان هم محشي، يعني بناكلهم عادي. الرز مش بناكله بالخلطه وبنحطه جنب الاكل وبنقول ده مصدر للنشويات في الحياه الصحيه، بناكله برده عادي. ليه لما تحطوا الاتنين على بعض عملتوا لنا مشكله؟ الفكره كلها مش في المحشي ولا في الرز ولا في الخلطه ولا القصه دي كلها، الفكره كلها في طريقه الطبخ. انتي بتعمليه ازاي؟ بدل ما تحطي معلقتين سمنه ولا شويه زيت كتير قوي كده، قللي الكميه. لما تيجي تاخد طبق المحشي على الغدا، ناخده مع حاجه فيها هاي بروتين، فراخ، لحمه. قبل ما ابدا اكل، اخد طبق سلطه كبير يسد نفسي شويه ويشبعني ويخليني اخد الصباعين ولا الثلاث اربع صوابع ولا الخمسه اللي دكتور الدايت بيقول عليهم. اصل مش منطقي اروح اقول له دكتور الدايت يقول لي حضرتك ليكي صباعين محشي في اليوم، انا دول باخدهم وانا بدوق، لسه بنقول بسم الله ونفتح الحله. فما تقوليش ان انا هاخد في يومي كله صباعين، ما ينفعش. في حله ورق عنب بنحلي بيها بالليل. ف... فالحل كله في طريقه طبخ عامله ازاي والطريقه اللي احنا هناكله بيها، تغيير في اللايف ستايل عشان خاطر اعيش حياتي براحتي ومن غير حرمان.